السلام عليكم. اليوم سالفتنا على هالشارع هذا يسمونه شارع الجهرة، يمر من أول الكويت لين يعدي محافظة الجهرة. شنو قصة الشارع هذا الشارع شارع حيوي جدا، وأقرب شارع سريع عند المناطق السكنية. أنا ليش أذكر لكم المعلومة هذه؟ لأنها وراها سر. القصة كل يوم والثاني في سنة 98 و99 وسنة 2000 يحصل دهس كل يوم والثاني بدون مبالغة. كل يوم واحد داهس له، يعني من العمالة الأسيوية، يا هندي يا بنغلاديشي يا سريلانكي، على هالشارع هذا. أول بلاغ جاهم رجال الأمن وشالوا الجثة وتحقيقات حادث. البلاغ الثاني الثالث، طبعا مرات يكون الشارع السايد اللي يسار تشوفونه، ومرات يكون على هالسايد هذا. فإذا كان السايد اللي هناك يكون تبع يعني مخفر المنطقة اللي بجانب الحادث، وإذا كان السايد هذا يكون المنطقة اليمين. انت فاهمين شلون طريقة؟ يعني مرة يجيهم بلاغ في المخفر اللي تبع المنطقة اللي على اليسار، ومرة بلاغ يجي على المنطقة اليمين، وكذلك اللي قدام كل شوي منطقة يمين ويسار. هذا مخفر يوصل له بلاغ جثة اسيوي مدهوس على الشارع هذا، والمخفر الثاني الثالث الرابع. قعدوا تقريبا سنة كاملة، يعني صارت كأنها ظاهرة، شيء غريب. ليش الاسيويين قاعدين يندهسون؟ قاموا حطوا لهم شبك اللي على طرف الشارع يمين ويسار علشان ما حد يعبر مشي، وحطوا لهم مثل جسور مشاة. مع ذلك تصير حوادث دهس. يسألون اللي يعني أصحاب اللي قائدين المركبات، لما دهسته شنو كان الوضع؟ يقول فجأة طلع قدامي بالشارع، أنا كنت أمشي سرعة هني فوق 120 تقريبا. قبل ما كان حتى في جسور، يعني الشارع هذا كان سريع جدا، يعني الناس كانت تخطف هني بهالشارع، لأنه ما حد يعبر أصلا من منطقة لمنطقة هني، يا يعبر عن طريق الجسر المشاة يا من تحت الإشارات، من عند الإشارات. المهم، فيسألون السائقين يعني أنت لما دهسته؟ يقول والله ما شفته، فجأة طلع قدامي. الأول قال لهم نفس السالفة، والثاني عشرات البلاغات. لما يحكمون المحكمة خلاص يصير هذا خطأ مروري، يعني ما هو جريمة قتل يعني متعمد، فخلاص يتغرم صاحب المركبة ويدفع الدية حق منه أهل المتوفي، تقريبا دية محددينها اللي هي القتل الخطأ المروري، اعتقد 22,000 دينار. بعد ما انحكم اول واحد وثاني زادت بلاغات الدهس. يا جماعة بدون مبالغة، يعني وزارة الداخلية قامت تجيب اشخاص متخصصين في علم النفس وعلم الجريمة علشان يفهمون شنو القصة، ليش يعني قاعد يوعون الاسيويين، يعني ارشادات توعويه هذه بجميع اللغات. مع ذلك يطلع من المنطقه هذه، يعبر السور مثلا هذا او الصبات هذه، ويعبر الشارع ويتعرض للدهس. المهم مالكم بالطويله، احد قائدي المركبات، وهذا الشخص اللي المفروض كل الناس تكون نفسه منتبه وواعي، هذا الشخص اتصل على العمليات وحضروا عنده، ولا ماسك له هندي ماسكه شي زاره وناطر الدوريات. قالوا ايش فيك عسى ما شار؟ قال انا برفع قضيه على هالشخص، واقف على الشارع هذا على اليمين وماسكه. قال ليش؟ قال هذا الشخص حاول انه ينتحر وانا تفاديته. شلون؟ قال انا كنت ماشي مسرع واشوف واحد بهالظلمه يحاول يعبر من المنطقه اليمين الى المنطقه اليسار، لكن بين الشجر وكذا كأنه يتعمد،
فاول ما شافني قربت من عنده طلع ركض ووقف بنص الشارع. لا وش يسوي بعد؟ فاتح يدينه كذي يستقبله. يقول انا اول ما شفته كذي على طول بريك وتفاديته يمين يسار ودعمت الصبه وصعدت على اليمين بس علشان ما ادهسه. حاول انه يهرب وانا ركضت وراه لين مسكته. استغربوا رجال الامن، معقوله يعني هو اللي كان يبي ينتحر؟ قال اي نعم. امسكوا الهندي هذا ودوه المخفض. ايش فيك؟ ليش تبي تنتحر؟ وليش سوى له شروع بالانتحار؟ جابوا له مترجم عشان يكلمه وضغطوا عليه. ولا هني كانت المفاجأة. قال احنا اصلا هذه الفكرة وايد منتشرة عندنا بين الجاليات الاسيوية، اللي هي شنو؟ ان احنا كلنا نعرف ان لما واحد يتعرض للدهس ويموت، الحكومة يعني قصدي عفوا المحكمة تجبر الشخص انه يدفع فدية حق الشخص المتوفي، حق اهله. فاحنا شنو صاير عندنا نظام؟ اي واحد خلاص حاس انه مو قادر يوفر المعيشة اللي هو يطمح فيها ويبي يأمن مستقبل عياله، واذا كان كبير بالعمر مريض اموره صعبة عليه ديون وخلاص يبي يفتك من الدنيا، بدال ما يروح ينتحر مثل ما تعرفون قصصهم اللي ينتحرون يشنق نفسه بسكن العزاب ولا ما ادري وين، ولا انه ممكن انه يموت اصلا طبيعي اثناء العمل، خلاص يقط نفسه على واحدة من هالسيارات، منها يفتك من الدنيا ومنها ان عياله ياخذون الدية ويأمن حياتهم. انصدموا رجال الامن من الصجة هذا ولا تغشمر. قال ايه اكيد هذا الحكي اكيد، وانا اكد لكم عن طريق احد الحالات. قال شنو؟ قال الحالة فلان فلان فلان، ذكر اسم واحد من العمالة الاسيوية، هذا اللي يدهسه واحد بشهر الفلاني وكذا وكذا وحصل مبلغ تقريبا 22,000 وارسلوه حق اهله. هذا اصلا انا اعرفه وهو اللي علمني على الفكره، وفي واحد اصلا معلمه على الفكره. وشنو صايره منتشره الفكره عندهم ان اي واحد بينتحر ولا واحد خلاص بيودع الدنيا، يبقى ليش تذبح عمرك على الفاضي؟ قط نفسك على احد السيارات وعيش حياتك، منها تذلف ومنها عيالك يعيشون يدعوا لك. قالوا انا ها السالفه كذي يعني ماشي. سالوه سؤال، قالوا له ايش معنى هالشارع هذا؟ ليش ما نسمع عن الحوادث في الشارع مثلا المناطق البعيده مثلا؟ قال انا اقول لكم شغله، يعني كذا واحد يعني احنا سمعنا فيه انه انتحر قط نفسه على سياره في اماكن بعيده، لكن طلع صاحب السياره اللي دهسه مو كويتي، من العمالة مثلا او من الجاليات او الوافدين، فما راح مستحيل انه يدفع حق اهل المتوفي، يقضيها في السجن لين يخلص حكمه. لكن احنا نتعمد نصيد منه، نصيد الكويتيين، فنبي شارع سريع قريب من المناطق السكنية. لا حول ولا قوة الا بالله. اثار الموضوع ما هو عدم انتباه من قائدي المركبات مثل ما يعني تداول عند الناس، والناس صارت تخاف تمشي وتخاف. طالع شغلة متعمدة انه يرمي نفسه على سيارة عشان يطلع يعني بزنس. زين طاحت براس منو؟ براس هالفغير هذا اللي قاط نفسه وانتبه للريال. بدوا عاد الحكومة يعني توجهوا سووا لهم نفس نظام التعريف والتوعية، انه مو اي واحد مثلا يرمي نفسه على السيارة انه راح يحصل، لا ممكن انه اصلا يطالب حتى لو انه يتوفى، يطالب اذا كان متعمد رمى نفسه، وان التحقيقات راح تثبت، وان في كاميرات بالشارع، وان ما في شيء اسمه مضمون مثل ما يشاع عندهم، ان كل واحد يقط نفسه حتى لو اشتبهوا فيه انه اوكي راح يدفع الفلوس صاحب المركبة. فبعد ما انتشرت عندهم هذا بدأت تخف عندنا واقعة الانتحار
عن طريق رمي نفسهم بالسيارات. هذه السالفة جرتني إلى سالفة أنا حضرتها بنفسي، ويشهد الله علي إني حضرت السالفة من أولها إلى آخرها. ويا ريت إنه كان من الجاليات الآسيوية، لا، من الجاليات العربية، لكن هذا نظام عيارة. شو يسوي؟ يسوي نفسه ان السيارة دعمته ويطيح والحقوني، فاهمين شلون؟ المهم، هالسالفة هذه حصلت في منطقة الفروانية. اتصل علي احد الاشخاص كان بحالة هستيرية مو طبيعية، الحق علي. قلت له ايش فيك؟ قال لي انا دهست لي واحد والناس ملتمين علي. من الناس؟ قال الوافدين اللي من نفس الجنسية، وانا قفل السيارة وقاعد داخل السيارة، وهذا الشخص كذلك مو كويتي لكن شكله كويتي. المهم، تعالي تكفى. قلت له حاضر، وجيته. رحنا المخفر. طبعا اول ما جيته عند موقع السيارة، ولا فعلا العالم كلها ملتم عليه، يعني اصدقاء اللي اندهس والعالم تعرف اللي ما يشتري يتفرق، التموا عليه لأن كانت منطقة كلها منطقة عزاب. على طول قلت له ليش خايف انت؟ وصلوا دوريات المرور، انزل لا تخاف انزل. نزلنا واحنا واقفين ما عندنا مشكلة. خذوا يو الاسعاف وخذوا اللي طايح هذا المدهوس من احد الجنسيات العربية، قاعد يصارخ انا حموت. والله يا جماعة بدون مبالغ، انا حموت. يتلوى بالشارع. انا اول ما شفته قاعد اقول الله يهديك، انت ما شفت هذا شلون دهسته؟ يقول والله العظيم يا ابو طلال اني ما دهسته، ما ادري انا ما شفته هذا من وين طلع انا ما ادري. راحوا المخفر والمدهوس ودوه المستشفى. قعدنا في المخفر، في نظام عندهم ملاعين الخير. طبعا هذا اللي قط نفسه على السيارة متعمد ولا حصل فيه شيء. هو شنو يبيك تعطيه فلوس ويقول لك خلاص يا باشا كنسل القضية. واقسم بالله ما اتبلى على احد يا جماعة، واللي يبي يزعل ما يشوف شر، والله هذا اللي حصل. يبيك تعطيه فلوس عشان يتنازل. قعدنا بالمخفر، هم عارفين ان في نظام عندنا في الكويت، اذا دهست واحد مثلا او عورت واحد مستشفى، المخفر مضطر انه يحجزك لين يطلع الشخص من المستشفى. ليش؟ علشان يتأكدون اذا عاش ولا مات ولا حصل فيه شيء ولا مضاعفة، لين يطلع يفرجون عنك بكفالة وبعدين تستمر قضيتك. فهذا النظام عارفينه بعض الجاليات العربية. فايش يسوي؟ يقط نفسه على السيارة معاه ربع 2 3 مثل ما سوى هذا الحبيب. يروح واحد فيهم للمستشفى ويقعد بالمستشفى يتعاير انا حموت، وعاد يقومون المستشفى يركضون فيه، وفحوصات وسونار واشعه مقطعيه واشعه ما ادري شنو ليه؟ يبي يشوفون ايش فيه، يمكن في نزيف داخلي مو عارفين. العياره هذه. فيما ان الاثنين ربع الثاني شو يسوون؟ يروحون المخفر يساومونك، تدفع خلاص نجيب صاحبنا من المستشفى. يعني صاحبهم ما راح يطلع من المستشفى لين الاثنين هذول اللي قاعدين معاك بالمخفر يتفقون معاك. والله يا جماعة شوف عيني، مسكت ربع الاثنين بالمخفر، ايش في صاحبكم؟ لا صاحبنا تكسر وازاي الحين يشتغل وانقطع رزقه. احنا اول شيء صدقنا. واقوم يا جماعة، ومن سوء حظه هذا اللي كان يتعاير موجود في المستشفى انه راح مستشفى الفروانية، وكان مدير مستشفى واحد انا اعرفه معرفة شخصية، واتصل عليه شلونك طال عمرك شخبارك، الموضوع كذا كذا كذا، في واحد مصاب كذا كذا كذا. احنا بس نبي نطمئن على حالته، هل هو فعلا في كسور، في شيء، في نزيف، ولا عيار، لأن موضوعه مشتبه فيه. قال لحظة، اتصل على أحد الدكاترة وسأله روح تشيك على المريض. والله يا جماعة راح تشيك، الدكتور يحلف يقول إنه أصحى مني، يهد الطوف وما في شيء، وقاعد يقول لهم الله يخليكم
ابيكم تلفون ايدي مني، الله يخليكم لفوا لي رجل مني، انا احس انها فيها رضه، انا احس يعني يحاول يطلع مومياء، يبي يجينا المخفر وهو مربط كذي، عرفتوا شلون؟ علشان يزيد عمليه المساومه. قلنا له زين طلع من المستشفى، قال مو راضي يطلع، كل عسى ما قالوا لي معود انت ما فيك شيء يطلع خلاص شيلوا، لا ويصارخ ويلطم. قلت له زين تكفى، هذا اذا ما طلع، واحنا قعدنا تقريبا 4-5 ساعات في المخفر وهذا مو راضي يطلع من المستشفى. والله يا جماعة مدير المستشفى بنفسه راح داوم وطلب واحد من الإسعاف، قال له اخذه وخله يذرف يطلع برا، زين ما دام الأطباء كلهم وقعوا ان هذا كذاب، انه ما في شيء، وحطوه بالإسعاف ودزوه للمخفر، يابوه بإسعاف للمخفر، اقسم بالله. نزلنا وانا ناطر طبعا، قاعد اقول حق صاحبي لا تخاف خلاص راح يجيبونه لنا الحين. المهم دش علينا بالمخفر يا جماعه، ربعه ما عرفوه، لافينا من راسه لرجوله. المهم ويقعد يبكي وانا انقطع رزقي قلنا له يا ابن الحلال اخلص علينا، كم تبي؟ قال 300 دينار بالعربي. تحسبونه يعني مستحي ولا خايف؟ لا، قدام رجال الامن يقول اديني 300 دينار لاني انا مش حاشتغل الشهر ده، انا مش حاشتغل يعني. قلنا له يا عمي ما فيك شيء، حرام عليك، ترى هذا مو كويتي اللي انت يعني قاعد تساومه، ترى مو كويتي، رجال على باب الله وافد، حاله حالك جاي الكويت ترزق الله، حرام عليك اللي قاعد تسويه. لا لا يا جماعه قعدنا نترجى فيه، حتى لو انه يدعي، حتى لو انه الموضوع راح يطول، اذا هذا يحولونه على الطب الشرعي، بعدين الفحوصات مره ثانيه الطب الشرعي، وصاحبنا هذا محجوز، يعني نبي نخلص معاه، يرحم امك خلصنا، شنو تبي انت؟ 300 دينار ليش تثني؟ حرام، الولد مسكين ما عنده اصلا، وانا احاول اني يعني بساعده. قلت انا ما دام اني راح ادفع من جيبي خلنا يعني شويه اسوي خصم. المهم نزل لي وانت قدع وانت كذا. والله يا جماعه ما اعطيته، ما خليت كلمه طيبه عنهم الا قلت انتم شهامه وانتم كذا، واقعد ارفع له مو راضي يفهم قوطي. المهم بالموت دفعنا 90 دينار بالموت، قعدنا للفجر واحنا نترجاه. 90 دينار عطيناه وطلع يا جماعة يمشي أحسن مني ومنكم، طلع برا المخفر معاه ربعه وتوكل على الله. وحتى رجال الأمن قالوا لي احنا ندري ان هذا كذاب مبين، لكن هذا قانون، احنا ما نقدر نقول اذا جانا واحد يقول انا مثلا تعورت نقول لا ما تعورت، هذا مو دورنا، احنا نقدم بلاغ ونسجل قضية. قلت يبا جزاكم الله خير. لكن يا جماعة هذه الحوادث انتبهوا منها، خلك حذر بالشارع، لأن ما تدري عيال الذين اللي قاعد يقطون نفسهم ويتبلون على العالم. تعرفون اللي يقولك تجيك التهايم وانت نايم، هذه وانت ماشي مالك شغل على باب الله، تعبان طالع من دوامك، ولا رايح مودع عيالك، ولا رايح انت بروحك زهقان، يطلع لك واحد فاضي ما عنده شغل، يا يتبلى عليك يا ينتحر يبي منك تعويض. الله يستر عليكم على اهاليكم، ولا تنسوا اخوكم باللايك والاشتراك والشير. الله لا يهينكم، وفمان الله، مع السلامه.